أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. ما شاء الله، الله يفتح عليك. وأوحينا إلى أم موسى أن الله أكبر. فإذا خفت عليه فألقي في اليم ولا تخافي ولا تحزني. الله الله الله. إنا ردوه إليه وجاعلوه من المرسلين. سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة. ما شاء الله، الله الله. ونجعلهم
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. نعم. الله زادكم الله. وأوحينا إلى أم موسى أن فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. ايوه ما شاء الله زيدك. الله الله سبحان يا رب. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. ايوه الله. إنا ردوه إليك وجاعلوه من المرسلين. طيبين ما شاء الله ما شاء الله. جعلك الله أنيس القرآن والقراء ما شاء الله. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. سبحان يا رب. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. الله الله حركي إن شاء الله. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. ايوه ما شاء الله احسنت احسنت سبحانك. لا تقتلوه. ايوه ما شاء الله زيدك. عسى أن ينفعنا
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. الله أكبر، ما شاء الله يا عزيزي. الله الله، الله يبارك فيكم، زادكم الله علما وعملا وفنا، ما شاء الله. عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. الله. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع الله. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم. ما شاء الله. وهم له ناصحون.
ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ما شاء الله. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان وهذا من عدوه. هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي كلنا يا ربنا فاغفر لي إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله